يا خونا ولا يا خوتنا، والله ما على بالي كاع واش نقول لك، واش راح نسميك كاع. ما هكذا صفواني نوض deuxième قوس قزح، انا ما هكذا ابدي. واش راح نقول لك؟ يقول لك ليس كل ما يقال يستحق الرد. بصح مادام انت كي تهضري صفوان قوز قزح وخلينا وداونا مليح وما على باليش وال suspense، اخو طردقي كاين les vidéos، طردقي بالك ما على باليش انا. واش بتشوف؟ بالك واش بتشوف؟ بالك طردقي واش كاين؟ طردقي قال صفوان، هاوليك صفوان قوز قزح، قال صفوان تفاحة معضوضة، قال صفوان ما على باليش انا. اش بتشوف؟ بالك ما نعرفهاش، بالك ما عقلتهاش، بالك ماشي ديالي، بديت نتوسوس. يا ربي ربي يهديك. اسمع يا رجال، جايين باينين ولا حروشه جايين باينين، وانا والله ما عندي افسا معك. انا تكلمت كار خدمه، ما هدرتش كاع عليك انت كشخص. والسلام عليكم. واحد كان في الدار كان يشوف في الماتش، نبقى نروحو قوز قزح deuxième تفاحة معضوضة لي زاتوك داونا مليح. واسكت نجيب لك les vidéos ديالك خريبك يا بنت الناس ولا يا وليد الناس. إما فيك رشوة تبن ما يخاف من النار. حنا ما نخافو والو خويا، حنا نخافو إلا من الله عز وجل، ولنا الله وبعد الله لا حاجة لنا لأحد. وحنايا ما نخافو حتى واحد. حنا c'est vrai نرتكب بعض المعاصي، نديرو بعض الأخطاء، بصح يا خويا حنا jamais لحقنا لللواط. بالك عندنا مشكل تاع نسا، مبتلين بالنسا، بصح اللواط حنا ما تربيناش عليه. حنايا يا خويا شفنا غير الزعامة فهمتنا كي كنا صغار. en tous les cas واش راح نقول لك، انا والله غير ما درت باش نبانو. انا d'ailleurs déjà à la base je suis pas trop actif les réseaux sociaux، انا حياتي كاع في الحومه. انا نبان بزاف غير في رمضان ندير les stories نكون actif. d'ailleurs لو كنت جيت actif لو كان كنت طالع، وانا ما نسحقش يكون طالع، ما نسحقش طاقي الناس وما هادي عاد خلاص يما ما كاين والو. ها ما خزرت فيها والو يا ابن عمي، ما خزرت فيها، تقعد بها. دعينا بالهداية. يما تصلي ناضت مسكينه تصلي قادر ندير في les stories. لا حول ولا قوة الا بالله. ما كاين والو يما. وليدك قال لك وليدك ماشي راجل. كيفاش يا اخي؟ tu es sûr de toi يا اخي، انت تعرف روحك ما تعرفك. ما نعرفش روحي انا وليد. شوف بابا دي les gens. يا ودي حي تصلي ربي يهديك، يعني نقصر يما راحي. ما t'abaisses pas لهاد ال niveau. يا ودي يما انا نقصر، انا نقصر ربك عاد. هذا c'est niveau bas. شنو c'est ingrat de faire tout ça. وشنو ودك دوكا الحمامة؟ نسمع سبحان الله. وشنو ودك يما؟ تجتهدوا في الدين، حفظوا القرآن، التفسير واش قال الله، تحفظوا الدنيا واش تفهمكم، القيل والقال هذا تعطي لها قصة. يا ودي ربي ربي يهدينا، راح يصلي صحيح صح. يا ودي كنت في les stories قاتل يما في الكوزينة ندور نزعبط. كاش جديد عليا ولا يدرى كاش ما كاين، كاش فضائح صفوان، كاش فيديوهات صفوان رفقة عاشقيه القوس قزح التفاحة المعضوضة، كاش ما كاين ولا ما كاين والو. انا اليوم ما خرجتش من الدار، قلت اليوم je série تاع نتفليكس، قلت اليوم فيديو مور فيديو. طيب وجدت بناجي جي همبرجر مليحة بيطي بيطا بوب كورن مليح. انا قلت اليوم les vidéos راني نقول لك شغل الفيلم تاع اسمه 365 degrés ولا je sais pas شي يعيطولو هذاك. واش صاري؟ ما كاين والو، ما لقيت والو. سلامات سلمية، قلت ما كاين والو، كاين والو. صفوان خطير، قلت لكم لي في كرشو تبن ما يخاف من النار. Bref je sais pas m'ont envoyé déjà واحد la vidéo، قالوا لي بلي زعما قالت بلي عنده 100 K. عندي dix K فيها غير رجال ولاد الفاميليا وبنات الفاميليا، وما نسحقش la quantité. انا علاش ماشي قادر عليها la quantité؟ نقدر عليها، وانت على بالك بلي انا نقدر عليها، كاين بزاف اللي على بالهم بلي انا نقدر عليها. بصح انا اللي كي تهضري انت زعما 100 K، انا le fait كي نخرج برا نتلاقى ب des familles algériennes des enfants. بصح انا اللي كي تهضري انت زعما 100 K، انا le fait كي نخرج برا نتلاقى ب des familles algériennes des enfants des mamans des vieilles dames، جدات اجداد، يقولوا لي هاوليك صفوان تاع caméra cachée يعطيك الصحة ضحكتنا فرحتنا. C'est déjà beaucoup, c'est ça le plaisir. انا كي تلاقاو بيا العائلات الجزائرية، يقول لي وليدي والله غير يعطيك الصحة، الاخر يقول لي بابا والله غير تقتلو بالضحك، بابا كان مريض يشوفك في السبيطار تقتلو بالضحك، يما والله غير مريضة تدعي لك تقتلني بالضحك. ومن بينهم كان واحد الصديق حمزة عثماني، ربي يرحمها الوالدة وكانت تحبني رحمها الله ان شاء الله وغفر لها واسكنها فسيح جناته ان شاء الله. eh ben واش راح نقول لك، انا وانت ماشي كيف كيف، bien sûr ما تقدريش تكوني انا، parce que انايا ماشي طالع ب la vulgarité. انا كي نتلاقى بالناس برا يعطيك الصحة يقولوا لي يعطيك الصحة وليدي، يعطيك الصحة صفوان، ضحكتنا ça fait plaisir، شوقتنا متعتنا، ماشي طيحت لهم ولا خسرت لهم ولا ما على باليش انايا، parce que هادو كاين بزاف ناس.